وبيبدأ الفيلم باجتماع رفيع المستوى داخل خرابة بقيادة الأسطى عبده ولفيف من بلطجية عزبة أبو حشيش، واللي بيدي إشارة بداية الهجوم، وبيقوم هو والرجالة عشان يعملوا عملية منظمة جدا. ايه ده؟ كل دول عشان يقتلوا واحد؟ والله يا جدعان ما كان ليه لزوم، يعني هو لو كان شاف الاوفر ده كله قبل الهجوم كان مات من الضحك. بننتقل بعد كده لقهوة الحرية، وبنلاقي اهل المنطقة بيتكلموا عن اللي عمله المعلم عبده امبارح، فبيقوم حنكش عشان يدافع عن معلمه. انت بتقول ايه يا دي انت وهو يا ما تجيبوش سيرة المعلم عبده تاني، فاهم؟ يا حنكش ايه فرحانين بابن حتتهم يا حنكش. هو ايه اللي فرحانين بابن حتتهم؟ هو نجح في اختبارات الشرطه؟ ده قتل واحد. بيخش الاسطى عبده القهوه وبيقعد مع حنكش وعضه، بيقول لهم ان هو لسه راجع من عند شوكت بيه، وان هو اداله تاسك جديد النهارده لازم ينفذوه عشان يلحقوا يعملوا له برزنتيشن بكره. وبيروحوا طالعين على مقر جماعه ارهابيه لسه سارقين بنك، وياخدوا الفلوس ويسلموهم للبوليس. اللي انتوا بتعملوه ده مش كويس علشانكم، وحتى لو اخدتوا مننا الفلوس في ورانا ناس مش هتسيبكم في حالكم، وهيخلصوا عليكم والفلوس راجعة. طب بالنسبة للاتنين اللي ماسكين سلاح واقفين دول، البوليس مش هيقبض عليهم ولا عشان مش لابسين جلاليب زيهم؟ بنكتشف بعد كده ان شوكت بيه مجند عبده لصالحه. بيحضر عبده فرح المعلم صامبو بتاع شمس الزناتي. اسكت يا عم الحاج، ده خدها من الكوافير على البيت على طول من شدة جمالها. معروفة لو كانت وحشة كان سابها في الكوافير. انا بعتذر وبتأسف لطفولة كل واحد اتدمرت بعد المشهد ده، واتهزت عنده صورة صامبو اللي اتكونت في دماغنا من واحنا صغيرين. هنلعب عريس وعروس. الفيلم ما فيهوش اي حاجه ثابته، لدرجه ان التعويره بتاعت استاذ عضه كانت في الشمال فجاه لقيناها على اليمين من غير حتى ما تدي اشاره. المعلم بيبقى قاعد مع مراته وبيبدا من اللا شيء يحكي لها حكايه عبده اللي لقاه في الشارع وكبره وعلمه وخلاه صبي من صبيانه. بس عليه صح يا ورد، ايه تهد جبل. ومن كلام المعلم على عبده مراته ابتدت تحبه. ده على كده بقى يعني يتحب يا معلم. قصدي محبوب لاعبا وبر بورديه، يعني بيحب والديه قوي، وبيعمل احلى وجايب في بلده مع الكبير والصغير. بيكون المعلم قاعد مع عبده عشان يلاقوا صرفه في البضاعه بتاعه المعلم، وبيجي لهم خبر ان واحد صاحب المعلم مات. عم حسن يا معلم. ماله عم حسن؟ تعيش انت. لا حول ولا قوة إلا بالله. ده كان بيحشش معايا امبارح. بيستغل عبده موت صاحب المعلم ويهرب البضاعة وهم رايحين يدفنوه. 4 تليفونات وما بتردش عليا يا روح امك. كان عندي ميت يا باشا. بيقرر عبده ان هو يخلع من الضابط شوكت، وبيقول له انه جاله جوب اوفر في حتة تانية. حياة امك اللي خليك تبوس الجزمة عشان ارحمك من العذاب اللي هتشوفه، ومش هرحمك. هتتمنى ساعتها ان اضربك بالنار زي كلاب السكك يا ابن الكلب يا جزمة. ايه كمية الافوارة دي؟ يعني المخرج تقريبا قال 5 دقايق وهنلم كل الرياكشنات. المعلم عنتر اكس عنتر بيضايف عبده، وبيقول له ان هو ما عندوش حاجة يقدمها له يضايفوا بيها، بس ممكن يخش جوه يريح مع البت بطة لحد ما هو يخلص حوار كده. بيسمع عضة الحوار بين المعلم والظابط اللي عايز يغدر بعبده. كنت فاكر ان انا مش هعرف اجيبك ولا ايه يا روح امك؟ طب ممكن البس هدومي ولا انزل معاك كده قدام الناس؟ البس ايه يا معلم؟ ده انت كنت قاعد بهدومك عادي، ده انت ممكن تحضر فرح بالطقم ده. بيهرب عبده وبيقابل عضه وهو بيكروز بالعربيه حوالين بيت المعلم عنتر. هو انت عرفت طريق ازاي؟ حسيت بحاجات غريبة كده، كنت قلقان من عنتر اصلا. بنروح للمعلم اللي بيكون قاعد مع عبده وبيطلب منه انه ينام مع مراته عشان يخلف العيل اللي هو عايزه. الحقيقه انا مش فاهم حاجه ولا فاهم ايه اللي بيحصل، وتقريبا برضه عبده مش فاهم حاجه ولا فاهم ايه اللي بيحصل. فبيقول له ما تتبنى عيل يا معلم. فالمعلم بيقول له ان المساله مش مساله تبني، هو عايز مراته تحمل فيه. انا مش فاهم ليه، يعني غتاته وخلاص، ولا هو بما اننا بلطجيه وحراميه وبتوع مخدرات فيلا بقى اي حاجه حرام نعملها يعني. بترفض مرات المعلم اللي هو طلبه ده وبتقول له ان ده حرام، فبيقول لها حرام لو انت عملتيه من ورايا. ايه ده؟ انت عايز ايه حضرتك؟ بيقابل عضة عبده وبيقول له رايح فين؟ فبيقول له دي عمليه ما ينفعش حد يعرف بيها. فبيقول له اصل عيب، ده انا اخوك. فبيقول له هو كده المعلم ما طلبش في العمليه دي حد غيري. بيسيبهم المعلم مع بعض وبيقول لهم بكره اجي تكونوا خلصتوا كل حاجه. بيجي المعلم تاني يوم بيلاقي ان عبده فضل قاعد جنبها طول الليل وهي بتعيط، فبيديهم اكسترا تايم عشان لو ما حصلش اللي هو عايزه ما يلوموش الا نفسهم.
قدامكم النهار والليل بصوله. يعني ده لو المعلم سابهم اكتر من كده كان ممكن يخش يلاقي عندهم احفاد. هتصدقني يا عبده لو قلت لك ان انا حبيتك بجد؟ هصدقك يا ورد، عارفه ليه؟ عشان يا بنتي انا حبيتك بجد. بيهرب عبده وورد بعد اعنف واسرع قصه حب في التاريخ. اولاد الكلب عملتوها وهربتوا. وبتحصل خناقه بين عبده وبلطجي في المكان اللي هربوا له، وبيروح يقول للمعلم سامبو على مكانه. بعد الخناقه دي بيكون عيش عبده اتقطع من المنطقه وبيحكي حكايته للراجل اللي مشغله، وفي نص الكلام بيجي واحد يقول له ان في رجاله خطفوا ابنه ومراته وسابوا رساله ليه لو عايز يجيبهم. الله وعبده عايز مراته وابنه يجي ياخده من عزبه ابو حشيش. خد يلا هنا قول هما فين؟ هما فين؟ انا التانية حاج بالراحه يا حاج وانا عملت حاجه. يلا بينا. بنتنقل لمشهد وعبده راح لحبيبته بطه بيقول لها انه لو ما رجعش تسلم الاوراق المهمه دي للنيابه. مش عارف الحقيقه ايه الخطوره في الورق ده، بس ده تقريبا سكريبت الفيلم. بدون اي تمهيد او اي حاجه بنلاقي المعلم وعبده ومراته على السطح. بيقتل المعلم ورد وبيبدا رحله تعمير المسدس اللي بنشوفها في كل الافلام المصريه واللي بتاخد لها تقريبا بتاع سنه كده على ما البطل يجهز نفسه ويجي يقضي على الشرير. وبالفعل عبده بينقض عليه وبنشوف مشهد عظيم لموت المعلم. ارحمني يا ابني. وانت ما رحمتنيش ليه؟ ما رحمتنيش ليه لما خليتني اعمل المعاصي؟ ما رحمتش بقى وردي ليه؟ يا ابني ارحمني حرام عليك. وفي واحدة من أقوى وأعنف البلوت تويستات اللي هتشوفها في السينما المصرية بنكتشف في النهاية إن المعلم كان نايم، وكل أحداث الفيلم وكل الحاجات اللي حصلت دي هو كان بيحلم، ومراته بتحمل عادي وبتخلف وبتقبض على الضابط شوكت وبيتجوز عبده حبيبته بطة على أنغام شيرين وبس كده. في ايه بجد؟ في ايه ده؟ احنا مين وانتوا ايه وكل ده بيحصل ليه؟ ايه علاقه عبده بالحكومه بعنتر بالارهابيين؟ في علاقات كتير متشابكه ومتشعبه انا مش فاهمها. طب على الاقل بدل المشاهد اللي ملهاش لازمه والحشو الكتير في السكريبت كنت حطيت بقى شرح الحاجات اللي بتحصل. في كميه عك رهيبه. تفتكروا دي رؤيه من المخرج عشان ده حلم اصلا؟ اصل هي ملهاش تفسير تاني غير كده. هي دي بقى احلام العصاري. الحمد لله انا مش هنقول حاجه غير الحمد لله. عارف لو ما عملتش لايك وشير وسبسكرايب بعد اللي بيحصل معاه ده انا مش مسامحك بجد من قلبي. يلا سلام.